في وقت ما كانش فيه غير رجالة في كل حاجة، ست من دمياط كسرت الدنيا. اسمها الحقيقي مفيدة محمد غنيم، لكن الكل عرفها بعزيزة أمير. كتبت اسمها بحروف من ذهب في تاريخ الفن المصري. ممثلة، منتجة، مخرجة، وكمان بتكتب سيناريو، والصحافة سمتها بأم السينما المصرية. وطلعت حرب بنفسه قال فيها شاعر، وأحمد شوقي وقف معاها في أول خطوة. واتولدت يوم 17 ديسمبر 1901 في دمياط، وعاشت شوية حلوين في اسكندرية، لكن الحياة ما كانتش سهلة معاها. أبوها مات بعد ما اتولدت ب 15 يوم، لكن ربنا عوضها بواحد قريبها سياسي معروف، اتبناها ورباها وعلمها ولففها مع أوروبا، وفتح عينيها على عالم الفن والأدب. ولما رجعت مصر عاشت في مكان قريب من حي السيدة زينب، لكن هي كانت مركزة على حاجة واحدة، وقلبها ما كانش شايف غير السينما. وبدأت حياتها الفنية كانت في فرقة نجيب الريحاني، اتشهرت باسم عزيزة أمير، وده كان من اختيار يوسف وهب. لكن نجاحها في المسرح ما كانش مشوارها الأخير، وفعلا جات ليها فرصة من مخرج تركي عرض عليها تعمل فيلم، وهي ما استنتش، فتحت بيتها في جاردن سيتي وحولته لأول استوديو سينما في مصر، وصورت فيه أول فيلم مصري صامت كان اسمه ليلى. تفتكروا بقى مين حضر عرضه الأول؟ أحمد شوقي ومحمد عبد الوهاب، وتخيل مين كمان؟ طلعت حرب بنفسه، اللي قال عنها دي عملت اللي الرجالة معرفوش يعملوه. وبعد كده أخرجت فيلم بنت النيل، وبقت أول مخرجة سينما في مصر والعالم العربي. ومش بس كده، دي عملت شركة إنتاج وأنتجت 25 فيلم، وكتبت سيناريوهات ل 16 فيلم كمان. وعشان هي وطنية وبنت بلد، في سنة 1948 أنتجت فيلم عن القضية الفلسطينية بعنوان فتاة من فلسطين. أما بقى عن حياتها الشخصية فكانت مليانة محطات، وارتبطت بسياسي كبير واتجوزت أحمد الشريعي، وبعدها دخلت علاقة مع أخوه مصطفى. لكن أهم علاقة في حياتها كانت مع الفنان محمود ذو الفقار، شريك حياتها وشريك نجاحها في البيت جوزها، وبره البيت شريكها في الإنتاج والشغل. ورغم إنها ما جابتش أطفال، قالت في مرة وهي بتتكرم إن السينما هي بنتها الوحيد. وفي سنة 1952 بعد ما خلصت دورها في فيلم آمنت بالله اتوفت، والفيلم اتعرض بعد وفاتها، والعرض الخاص كان مليان بوكيهات ورد كانت المفروض تتقدم ليها وهي بتتكرم. عزيزة أمير مش بس أم السينما، دي أم الحلم، وسابت وراها حكاية مستحيل تتنسي. ولو عجبتكم الحكاية قولولي حابين تسمعوا ايه المرة اللي جاية.